شوفوا الهبل عندنا في الأردن. هاي هربت هلأ من مخفر تلاع العلي، ولا شرطي قدر يمسكها، وهي وقفت بنص الشارع، السيارات مش مخلي السير يمشي. شو بدكم أحلى من هيك؟